السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جيتكم فيديو، جبت لكم شامبو sans sulfate، ارخص شامبو sans sulfate والنتيجة تاعو بزاف شابه. كما على بالكم شامبو sans sulfate اللي دايرة les soins لشعرها، دايرة بروتين، كيراتين، شعرها مصبوغ، دايرة كما نقولوا دايرة les soins بروتين كيراتين، شامبو sans sulfate باه ما يروحلهاش هذاك البروتين هذاك الكيراتين، باه تبقى تحتني بالشعر تاعها. لازم تستخدم شامبو sans sulfate، وكاين انواع بزاف، وهذا ارخص شامبو sans sulfate والنتيجة تاعو بزاف مليحة. شامبو بدون سلفات، شامبو sans sulfate تاع فينيس، ونتيجته بزاف مليحة. مليح كي تكوني دايرة بروتين وكيراتين وتستخدمي شامبو sans sulfate كيما نقولوا، باه يبقى لك هذاك البروتين هذاك الكيراتين، ومليح لشعر يكون شعر مصبوغ les mèches. ثاني شامبو sans sulfate بزاف مليح، شامبو للشعر بدون سلفات، شامبو للشعر بدون سلفات. وهذا تاع فينيس شريته ب20,000، النتيجة تاعو بزاف شابة، نتيجته بزاف شابة والسعر تاعو مليح. كما راكم تشوفوا، اللي تكون دايرة les soins لشعرها ولا شعرها فيه les mèches ولا تستخدم شامبو بدون سلفات، sans sulfate، باه تتحصل على نتيجة ويبقى لها ذاك البروتين ولا الكيراتين مدة. هذا هو شامبو بدون سلفات تاع فينيس. هذا هو la vidéo تاعنا، كما راكم تشوفوا هذا هو الشامبو، بزاف نتيجته بزاف شابه، عنده اي كما نقولوا نتيجته بزاف شابه. وان شاء الله يكون عجبكم la vidéo، لا تنسوا الاشتراك في القناة وشكرا.